الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. قلنا في الدرس السابق بأن المشتق حسب الاصطلاح الأصولي هو أعم من جهة من المشتق بحسب الاصطلاح النحوي، لأن المشتق الأصولي قد يشمل بعض الجوامد كالزوج والزوجة والعبد والأمة، مع أنها ليست مشتقا بحسب الاصطلاح النحوي. طبعا لماذا تعتبر مشتقا بحسب الاصطلاح الأصولي؟ وذلك لأن رابطة المشتق أصولا هي ما جرى على الذات وكان متحدا معها، ولفظ الزوج والزوجة يجري على الذات ويكون متحدا معها، ولذلك هو مشتق بالمصطلح الأصولي. ثم قلنا وإن أبيت عن ذلك، يعني قلت لا، نلتزم بالاصطلاح النحوي، والزوج والزوجة والعبد والأمة ليست شنو من المشتقات النحوية، فلا يصدق عليها أنها مشتقات أصولية، لأن المشتق الأصولي هو نفس المشتق النحوي، فتكون خارج عن محل كلامنا. الجواب كلا، التسمية ليست مهمة، سواء أسميت هذه الجوامد أسميتها بالمشتق أو لم تسميها شنو بالمشتق، هي على كلا الفرضين داخل في محل كلامنا. لماذا داخل في محل كلامنا؟ قلنا كما لو كان زيد وهند شنو متزوجين، فالإطلاق عليهما يكون إطلاقا حقيقيا، ثم بعد أن طلقا فإطلاق الزوج على زيد حقيقي أم مجازي؟ يأتي نفس الخلاف والنزاع. إن قلنا بالأعم يكون إطلاقا حقيقيا، وإن قلنا بالأخص يكون إطلاقا مجازيا. إذن البحث عن هذه الجوامد داخل في البحث الأصولي ومحل النزاع، سواء أطلقنا عليه اسم المشتق أو لم نطلق عليه اسم المشتق. سؤال: ما هو الشاهد على دخول هكذا بحث في موردنا؟ يذكر المصنف قدس سره شاهدا على ذلك في باب النكاح في مسألة الرضاع، يذكر عبارة عن فخر المحققين ثم عبارة أخرى عن المسالك. أما فخر المحققين فقال: لو كان للإنسان زوجتان كبيرتان بالغتان سن البلوغ والرشد، ثم ما كفن زوجتين، تزوج صغيرة رضيعة عمرها سنة مثلا، عمرها 6 أشهر، طبعا وهذا الزواج صحيح بإذن الولي، ماكو مشكلة يعني زين. فأرضعت الزوجتان هذه الصغيرة تباعا رضاعة شرعية بشرطها وشروطها، وكان قد دخل بهما
عبارة الآخوند وبعدين نعلق عليها طبعا. دخل بهما يعني بالزوجتين الكبيرتين، فجاء بهذه الزوجة الصغيرة اللي عمرها 6 أشهر، أعطاها للزوجة الأولى فأرضعتها رضاعا شرعيا كاملا، رضعات متوالية 15 رضعة 10 رضعات على الخلاف الفقهي الموجود. قل رضعتها 20 رضعة حتى يصير قضية متيقنة. أرضعتها 20 رضعة متوالية، يقول بمجرد أن ترضعها الأولى حرمتا عليه، الصغيرة والتي أرضعتها. أما الصغيرة فلأنها صارت بنت الزوجة بالرضاعة وصارت بنت الزوج بالرضاعة، ولا يجوز الزواج بالبنت ولو كانت من الرضاعة، لأنه يحرم بالرضاعة ما يحرم بالنسب. أما الزوجة لماذا تحرم؟ لأنه يصدق عليها عنوان أم الزوجة، وأم الزوجة عنوان يحرم الزواج، فتحرم عليه الرضيعة وتحرم عليه المرضعة. بعد ذلك بيوم أو يومين أرضعتها الزوجة الثانية. الزوجة الثانية أيضا شنو؟ قالت هاي خوش طريقة أتخلص منه، فأرضعتها شنو؟ أرضعت الصغيرة هم شنو؟ 20 رضعة متوالية. هسه إما هي رادت تتخلص منه أو هو راد يتخلص منها بهالطريقة، ما تدري هي سطاها الرضيعة ورضعتها جراها يعني. المهم، فهل تحرم الثانية أو لا تحرم الثانية؟ الزوجة الثانية التي أرضعت الرضيعة تحرم على زوجها أو لا تحرم على زوجها؟ قال العلامة تحرم على زوجها، وأرجع المسألة إلى بحث المشتق، فقال إن قلنا بالأعم، يعني شنو بالأعم؟ يعني من المتلبس بالوصف بالفعل أو الذي كان متلبسا، كلاهما شنو؟ هو استعمال حقيقي. فهذه الزوجة الصغيرة بعد أن حرمت على زوجها بالرضاعة من المرأة الأولى، الآن هي فعلا زوجته أو ليست زوجته؟ حينما أرضعتها الثانية ليست زوجته، لكن نطلق عليها إطلاق الزوجة إطلاقا حقيقيا، لأن لفظ الزوجة يصدق صدقا حقيقيا على من كانت زوجة بالفعل وعلى من شنو كانت زوجتان ثم بانت. على كلا الفرضين تسمى زوجة أو لا تسمى زوجة؟ تسمى زوجة. فيصدق على المرضعة الثانية أنها شنو أرضعت هذه الزوجة فحرمتها عليه، يعني فهذه الرضيعة حرام من البداية ثم حرمت الزوجة الثانية. يصدق عليها أنها أم الزوجة. لفظ أم الزوجة يصدق على المرضعة الثانية حقيقة لو مجازا، حقيقة يصدق عليها أنها أم الزوجة، لأن لفظ الزوجة يصدق على الصغيرة حقيقة على القول بالأعم. وإذا صدق لفظ الزوجة على الصغيرة حقيقة صدق لفظ أم الزوجة على المرضعة الثانية حقيقة، وإذا كانت أم الزوجة فهي حرام أيضا. أما إذا قلنا بالأخف بخصوص ما تلبس بالفعل،
فهذه الصغيرة حينما أرضعتها الثانية هي زوجة أو ليست زوجة؟ هي ليست زوجة، فلا يصدق على المرضعة الثانية أنها أم الزوجة، فلا تحرم. نعم يصدق عليها عنوان شنو؟ عنوان أم من كانت زوجة، لا يصدق عليها أم الزوجة، وإنما يصدق عليها عنوان أم من كانت زوجة. ولا دليل على كون هذا العنوان يسبب الحرمة. العنوان الذي يسبب الحرمة شنو؟ أم الزوجة، لا أم من كانت زوجة. إذن محل شاهد، العلامة أرجع القول بالتحريم للزوجة الثانية أو عدم التحريم في الزوجة الثانية أرجعه علما إلى بحث المشتق، بينما كلامنا عن اسم جامد وهو زوجة، اسم جامد. هذا يعني أن البحث الأصولي في المشتق يشمل هذه الجوامد أو لا يشملها؟ يشمل هذه الجوامد، والنزاع والخلاف يقع فيها أو لا يقع فيها؟ يقع فيها. هل أسميتها مشتق بالاصطلاح أو لم تسميها مشتق حسب الاصطلاح؟ هذا شاهد على دخول بعض الجوامد في محل البحث والنزاع الأصولي، سواء سميت مشتقات أو لم تسمى مشتقات. قال وإن أبيت إلا عن اختصاص النزاع المعروف بالمشتق، كما هو قضية الجمود على ظاهر لفظ المشتق، يعني تخصصها بالمعنى النحوي الذي لا يشمل الجوامد، نقول مع ذلك فهذا القسم من الجوامد أيضا محل النزاع أو محل النزاع، أيضا هو محل للنزاع، يدخل في محل كلامنا وإن لم يسمى اصطلاحا مشتق. التسمية ليست مهمة. كما يشهد به، بمن به؟ بدخول هذه الجوامد في محل النزاع في المشتق، كما يشهد به دخول هذه الجوامد في النزاع الأصولي حول المشتق، ما عن الإيضاح لفخر المحققين في باب الرضاع في مسألة من كانت له زوجتان كبيرتان أرضعتا زوجته الصغيرة. ما هذا لفظه، يعني ما قال في الإيضاح تحرم المرضعة الأولى والصغيرة، هذا هو ما في خلاف، لأن الصغيرة صارت بنتا بالرضاعة والكبيرة صارت أما للزوجة، فتحرمان معا مع الدخول بالكبيرتين. طبعا هاي العبارة الظاهر أنها شوية مشكلة، الدخول بالكبيرتين، لأنه ليس شرطا في الحرمة هنا الدخول بالكبيرتين. لذلك بعض المعلقين يقول الصحيح الدخول بإحدى الكبيرتين وليس الدخول بكلتا الكبيرتين، إذ عنوان أم الزوجة هو عنوان محرم مطلقا، دخل بزوجته أو لم يدخل بزوجته، يعني مجرد العقد على الزوجة يؤدي إلى حرمة أم الزوجة، فهذا واضح. فنفترض مثلا وحدة منهم الأولى قد دخل بها فأرضعت الصغيرة من لبن الزوج، صح لا لا؟ زين، فصارت بنتا للزوج، فحرمت المرضعة والرضيعة. زين، ثم أرضعتها الزوجة الثانية، وإذا أرضعتها الزوجة الثانية
الآن احنا ما نريد نقول شنو الرضاعة الثانية تصير الصغيرة بنتا للزوج حتى نشترط الدخول وين في الثانية. لا، الزوجة الثانية سواء كان مدخولا بها أو ليس مدخولا بها هي أرضعت الصغيرة وصارت أما للصغيرة. زين هاي الصغيرة هي بسبب الرضاعة الأولى شنو صارت بنتا للزوج، فالثانية صارت أما للزوجة التي هي بنت للزوج بالرضاعة الأولى، فتحرم عليه سواء كان قد دخل بها أو لم يدخل بها. فالصحيح شنو؟ الصحيح أن نقول بإحدى الكبيرتين ولا يشترط الدخول بكلتا الكبيرتين. هذا ما قاله البعض ولكنه ليس صحيحا أيضا. لابد أن نقيد ودخل بالأولى فقط وليس مطلق إحدى الكبيرتين. وإلا لو عكسنا المسألة، لو كان قد دخل بالمرضعة الثانية ولم يدخل بالمرضعة الأولى فهذه المسألة يقع فيها الخلاف أو لا يقع؟ لا يقع فيها الخلاف، لأن الأولى حينما أرضعت لا تحرم، لأن هذا الحليب بدون دخول الزوج يعني أرضعته من حليب سحل آخر كما يعبرون، فهذه لا تكون بنتا للزوج حتى تسبب شنو الحرمة. إذن نشترط شنو الدخول في الأولى. أولا لا نشترط الدخول بالكبيرتين معا، ولا نقول الدخول بإحدى الكبيرتين، لا، الدخول بالكبيرة الأولى. هذا بس الآن احنا قاعد نستعى الرضاعة أنها بالرضاعة تصير بنت إلى أو لا، لذلك قال تحرم المرضعة الأولى والصغيرة مع الدخول بالأولى المرضعة الأولى، والبعض يقول مع إحدى الكبيرتين. زين، بالإجماع يعني حرمة الرضيعة والمرضعة الأولى هذا حكم إجماعي لا خلاف فيه. وأما المرضعة الأخيرة إذا أرضعت الزوجة الثانية الصغيرة ففي تحريمها تحريم الزوجة الثانية خلاف، فاختار والدي المصنف رحمه الله اللي هو شنو العلامة، لأن الإيضاح في شرح القواعد للعلامة، فاختار والدي المصنف رحمه الله طبعا من سعادة المرء أن يرزق بولد كهذا الولد، يعني كفخر المحققين بهذا الاسم والعنوان. هذا طبعا من توفيقات المرء وسعادة المرء أن يرزق بهكذا ولد، فاختار وهذا الشبه كما يقولون من ذاك الأسد. يعني عجيب، يعني قضية هاي العائلة، يعني المحقق الحلي والعلامة الحلي وابن فخر المحققين عائلة يعني استثنائية، بحيث يقال أن العلامة بلغ مرحلة الاجتهاد ولم يصل سن البلوغ، عمره أقل من 9 سنوات 10 سنوات يعني في العمر، بحيث يقول في يوم من الأيام غضب عليه والده، تزوج والده سوالته شغلة، فغضب عليه والده فركض خلفه، رادي لزمه يعني يضربه كذا، يقول فهو شرد شاف والده راح يلحقه يعني، فالتفت إلى والده وقرأ له آية السجدة. زين، هاي سجدة واجبة فتجب على الوالد لأنه بالغ، أما هو شنو ليس بالغا، فسجد الوالد وهو شرد يعني. زين، فاختار والدي المصنف رحمه الله وابن إدريس تحريمها. تحريم من؟ تحريم الزوجة الثانية. لماذا؟ علما رجعوها إلى البحث المشترك، قالوا لأن هذه هي هذه الزوجة الثانية الكبيرة يصدق عليها أنها أم زوجته،
لكن هذا على القول بالأعام، وإلا على القول بالأخف. هذه ليست أم زوجته بل أما كانت زوجته، وهذا لا يحرم، لأن هذه الزوجة الثانية يصدق عليها أنها أم زوجته، لأنه لا يشترط في المشتق بقاء المشتق منه، يعني بقاء المشتق منه والتلبس، بل شنو؟ يعني نقول شنو؟ نقول بالأعام، يعني نقول بالأعام مما كان متلبسا بالفعل ومما انقضى تلبسه. وهذه الصغيرة وإن انقضى تلبسها بالزوجية، لكن مع ذلك الآن شو نسميه؟ زوجة. فإذا أرضعتها الثانية صدق عليها أنها أم الزوجة. هكذا هنا بلي وين؟ لأنه لا يشترط في المشتق بقاء المشتق منه. لا، المشتق منه يعني المبدأ، المشتق منه يعني المبدأ. عندما صدمت الزوجة الأولى المرضعة الأولى بعد يشتغل وانشطت البنت الصغيرة، هل يجي المشتق في الأولى؟ شلون يعني؟ الصغيرة من الفطرة صارت انها صارت بنت الزوج، بعد الزوجة الأولى الكبيرة المرضعة الأولى ماكو داعي للانفصال إلا جاء المشتق. لا، هي أم الزوجة. تيجي تلحظ أنت ما بعده، يعني تسوي طولية، أو أول ما أرضعتها حكمنا بانفصالها، حرمت على زوجها فصارت بعد ذلك. لا، الآن انظر إلى حين الرضاعة مثلا، قبل إتمام الرضعة الأخيرة مباشرة بإتمام الرضعة الأخيرة في هذه الثانية يصدق عليها أنها أم الزوجة قبل أن تنفصل وتحرم. ايش تقول يعني؟ أي يمكن يعني إذا ما افترضنا الطولية اللي تقولها أنت. إذا تقول هاي طولية صحيح كلامك، أنا بمجرد إتمام الرضاعة فمو زوجة بعد رأسا حرمت وانفصلت، فهذه ليست أم الزوجة وإنما أم من كانت زوجة. لكن خليهن الآن في آن واحد، ما زال في آن واحد، إذ لا دليل على الطولية، ياهو المتقدم ياهو المتأخر، فيصدق عليها أنها أم الزوجة. زين. طبعا كيفية الاستشهاد إن شاء الله واضحة، يعني هذا الفرع كله يتكلم عن تطبيق المشتق في لفظ، في لفظ الزوجة وأم الزوجة، وهذا من الأمور الجامدة، من الألفاظ الجامدة. وما عن المسالك في هذه المسألة من ابتناء الحكم فيها على الخلاف في مسألة المشتق، نفس الكلام ونفس الشاهد. والنتيجة أن كل ما كان جاريا على الذات ومتحدا معها بنحو من الاتحاد يصدق عليه المشتق الأصولي، أو على الأقل يدخل في النزاع والبحث الأصولي وإن كان جامدا ولا يسمى مشتقا، فالتسمية ليست مهمة. قال فعليه كل ما كان مفهومه منتزعا من الذات. طبعا انت بعد كمل، لأن هذه الخصوصية الأولى اللي شرحناها. وكان شنو؟ متحدا مع الذات. إذن كيف ينتزع من الذات؟ يقول بملاحظة اتصافها، اتصاف من؟ اتصاف الذات بالصفات الخارجة عن الذاتيات، يعني باتصافها بمن؟ هنعبر تعبير آخر، باتصافها بالمبدأ. نحن ننتزع المشتق، وهذا المفهوم اللي راح يدخل في محل كلامنا من الذات، لكن مو من الذات من ذاتيات الذات كالجنس والخاص، وإنما من أي شيء؟ من مبدأ عرض على الذات، كصفة العلم فننتزع أنه عالم، صفة القيام ننتزع أنه قائم، صفة النوم ننتزع أنه نائم.
فذات زيد انتزعنا منها عالم ببركة ماذا؟ ببركة اتصاف ذات زيد بصفة خارجة عن الذاتيات وهي العلم. فالعلم ليس جنسا ولا فصلا لزيد. قال فعليه كل ما كان مفهومه منتزعا، هاي كل مبتدأ سيأتي خبره، كل ما كان مفهومه منتزعا من الذات كزيد بملاحظة اتصافها، يعني اتصاف الذات بالصفات الخارجة عن الذاتيات اللي هي كالعلم والقيام وغير ذلك، يعني ما ليس جنسا وفصلا. طبعا بعد ما نفرق بين كون الصفات الخارجة عن الذاتيات سواء كانت عرضا أو كانت عرضيا بتفسير الآخر اللي شو يقول في العرض المتأصل في الخارج ما له مصداق خارجي، والعرضي الأمر الاعتباري والانتزاعي، يقول كالزوجية والرقية والحرية وغيرها من الاعتبارات والإضافات. نجي الآن للخبر. كل ما كان بهذه المواصفات كان محل النزاع وإن كان جامدا. كل ما كان جاريا على الذات ومتحدا مع الذات وهو ليس من الذاتيات سواء كان عرضا أم كان عرضيا، هذا كله يدخل من في محل النزاع في المشتق الأصولي، هل سواء كان جامدا أم لم يكن جامدا بحسب الاصطلاح النحوي. ولذلك الزوجية والرقية تكون داخلة في محل النزاع. لحد الآن فهمنا الخصوصية الأولى للمشتق الأصولي. شنو الخصوصية الأولى لحد الآن؟ أن يكون جاريا على الذات متحدا معها بنحو من الاتحاد وإن كان جامدا. الخصوصية الثانية، الخصوصية الثانية نقول ما يحمل على الذات على أنواع ثلاثة. الأول أن يكون من الذاتيات كالجنس والفصل، كقولنا الإنسان حيوان ناطق، فالحيوانية والناطقية هي من الذاتيات للإنسان، وهذا ما يسمى بذات باب إيثاغوجي. النوع الثاني لوازم الذات التي لا تنفك عنها أن نحملها على الذات، كالزوجية للأربعة والإمكان للممكن بالذات وغيرها. نقول الأربعة زوج، الإنسان مثلا ممكن، هذا حمل للوازم الذات التي لا تنفك عنها، نحملها شنو؟ على الذات، وهذا ما يسمى بذات باب البرهان، لأنه حمل بلا واسطة، ما يحتاج إلى واسطة، بل حمل مباشر. النوع الثالث حمل الوصف المفارق أو اللازم المفارق على الذات، أي أن نحمل على الذات وصفا من الأوصاف تارة يكون موجودا وتارة لا يكون موجودا، ومع ذلك الذات باقية على حالها، كصفة القيام والنوم والآكل والشرب بالنسبة إلى زيد. حينما نقول زيد قائم،
فالقيام لازم لزيد أو ليس لازم؟ لازم لزيد، لكنه لازم مفارق. وسواء كان موجودا القيام أو ليس موجودا فذات زيد موجودا، بخلاف الأول والثاني. يعني الآن شنو الفرق بين الأنواع الثلاثة؟ الأول والثاني اللي هو الذاتيات ولوازم الذات التي لا تنفك عنها، هذه اللوازم والذاتيات بانعدامها تنعدم الذات. يعني إذا انعدمت الحيوانية الناطقية تنعدم الإنسانية، إذا انعدمت الزوجية انعدمت الأربعة، بخلاف الثالث فإن الوصف إذا انعدم لا تنعدم الذات. هذا واضح إن شاء الله. إذا كان هذا واضح نقول نشترط في المشتق الأصولي أن يكون لازما مفارقا، يعني من النوع الثالث، أي سواء كان موجودا أم انتهى تلبس الذات به. على كلا الفرضين الذات لا زالت موجودة، فيصح البحث أن إطلاقه على الذات بعد زوال التلبس هل هو إطلاق حقيقي أم إطلاق مجازي. إن قلنا بالأعام فهو إطلاق حقيقي، إن قلنا بالأخص فهو إطلاق مجازي. أما لو كان من النوع الأول والثاني، يعني شنو النوع الأول والثاني؟ يعني كان من الذاتيات أو كان من اللوازم التي لا تنفك، فهذا لا يدخل في بحث المشتق، لأنه سيكون قطعا وجزما خاصا بالمتلبس بالوصف، ولا معنى للقول بالأعم. لماذا؟ لأنه بعد زوال هذا الوصف وانتهاء التلبس ستنتفي الذات وتنعدم، فلا معنى لتساؤلنا أن وصف الذات بعد انتهاء التلبس بهذا الوصف هل هو حقيقي أم مجازي. سالب بانتفاء الموضوع، الذات انعدمت، فلا معنى للبحث عن الوضع للأعم أو للأخص. إذن خلاصة الكلام المشتق الأصولي له خصوصيتان. الخصوصية الأولى أن يكون جاريا على الذات ومحمولا عليها ومتحدا معه. الخصوصية الثانية أن يكون لازما مفارقا بانعدامه لا تنعدم الذات. أما لو كان من الذاتية أو كان من اللوازم التي لا تنفك فهذا خارج عن محل كلامنا. هذه الخصوصية الثانية. لذلك الخصوصية الثانية، طبعا العبارة اللي قريناها قبل شوية هي تمهيد للخصوصية الثانية، ذاك راح أعيشها إليك سريعا. فعليه كل ما كان مفهومه منتزعا من الذات ويحمل عليها ومتحدا معها. زين شلون منتزع من الذات؟ بملاحظة اتصاف الذات بالصفات الخارجة عن الذاتيات. ليش قال خارجة عن الذاتيات؟ لأنها لو كانت من الذاتيات لخرجت عن محل كلامنا، لأن الذات تنعدم بانعدامها. بعد ان تضيف لها شنو؟ او اللوازم التي لا تنفك عن الذات بالصفات الخارجة عن الذاتيات، يعني التي هي ليست من الذاتيات وليست من اللوازم التي لا تنفك. يعني ايش راح يبقى عندنا؟ اللازم المفارق.
بملاحظة اتصافها بالصفات المفارقة. يعني شنو الصفات المفارقة؟ يعني الخارجة عن الذاتيات ولوازم الذات التي لا تنفك عنها. ولذلك هو يكمل العبارة يقول: وهذا بخلاف ما كان مفهومه منتزعا عن مقام الذات والذاتيات. منتزعا عن مقام الذات، كالإنسان المنتزع من الإنسانية، أو الإنسانية المنتزعة من الإنسان. الإنسانية المنتزعة من الإنسان هذا وصف منتزع من نفس الذات. ذات الإنسان انتزعنا منها الإنسانية، هذا واحد. والذاتيات كالناطقية والحيوانية، يعني الجنس والفصل المنتزع من الإنسان. بعد التغيير. وكذا لوازم الذات التي لا تنفك عنها. وكرابطة كلية، كرابطة كلية كل وصف تنعدم الذات بالعدامة. يعني الأوصاف على نوعين، خلي هاي الرابطة الكلية. الوصف على نوعين: وصف لا تنعدم الذات بالعدامة، ووصف تنعدم الذات بالعدامة. الأول الذي لا تنعدم الذات بالعدامة داخل في محل كلامنا، والثاني ما تنعدم الذات بالعدامة خارج عن محل كلامنا. زين، ما هو الذي تنعدم الذات بالعدامة؟ الذات والذاتيات واللوازم التي لا تنفك. فإنه لا نزاع في كونه كون من ما يرجع للذات والذاتيات. يعني الوصف الذي تنعدم الذات بالعدامة هذا لا نزاع في كونه حقيقة في خصوص المتلبس، وليس في الأعم. لماذا في خصوص المتلبس؟ لأنه بمجرد انتفاء التلبس تنتفي الذات، فلا معنى لبقاء الوصف حقيقة. فإنه لا نزاع في كونه حقيقة في خصوص ما إذا كانت الذات باقية بذاتياتها، يعني في خصوص المتلبس. وإلا لو انتهى التلبس وانعدم ذلك الوصف الذي هو الذات أو الذاتي أو اللازم الذي لا ينفك، فتنعدم الذات ولا معنى للإطلاق الحقيقي بعد انعدام الذات، يكون سالبا بانتفاء الموضوع. هذا تمام الكلام عن المقدمة الأولى. لا ذاك شيء ثاني، ذاك شيء ثاني. ثانيها ثانيها مقدمة. المبدأ أو الأشياء الموجودة على نوعين: إما أشياء قارة. أشياء قارة يعني شنو أشياء قارة؟ أي موجودة بوجود مستقر ولها مصداق سابق ومصداق حالي ومصداق قد يأتي في المستقبل. ذات قارة كذات الإنسان، ذات قارة موجودة سابقا والآن ولاحقا، فلا تختص بخصوص الفرد التلبسي اللي هو ياخذ الفرد الحالي، بل هي صادقة حتى
حتى على الفرد الذي انقضى تلبسه. دي وين كان؟ زمن سابق. ذات زيد في يوم أمس وهذا اليوم، حينما نقول زيد اتصف بالقيام، زين بعد أن ذهب القيام ذات زيد باقية أو ليست باقية؟ باقية، يعني لها مصداق تلبسي وهو زيد القائم، ومصداق ما بعد التلبس، ومصداق ما قبل التلبس، مصادق عديدة. فذات قارة لا تختص بالمصداق والفرد التلبسي، وإنما هي شاملة حتى للفرد الذي انقضى تلبسه. هذا النوع الأول. النوع الثاني الذات التي هي من الأمور التدريجية غير القارة، التي لها مقاطع تنعدم وتتفرم، ولا يوجد اللاحق إلا بعد انعدام السابق، كالنهر الجاري. هذا المقدار من الماء لا يصل إلينا إلا إذا كان الذي وصل قد قبله شنو؟ ذهب وولى وزاد. وكقطع الزمان لا نستطيع أن نوجد في الساعة الثانية إلا شنو؟ إذا انعدمت الساعة الأولى. فالزمان متفرم وتدريجي. فاسم الزمان إذن يدل على ذات متفرمة. وحينئذ نقول في اسم الزمان توجد لدينا ثلاثة آراء. الرأي الأول رأينا، يعني رأي المصنف، ورأي المشهور، أن البحث عن المشتق يشمل جميع المشتقات ومنها اسم الزمان. القول الثاني ما ذهب إليه صاحب الفصول، حيث قال إن البحث في المشتق يختص باسم الفاعل وما جرى مجراه، ولا يشمل اسم المفعول واسم الآلة واسم المكان واسم الزمان. لماذا لا يشمل اسم الزمان؟ شنو قال صاحب الفصول؟ لأنه لا خلاف في كونه علم حقيقة في الأعم. هذا ما قاله صاحب الفصول. كما مثلنا له شنو؟ بعاشوراء اللي هو اسم زمان، فيطلق على عاشوراء اللي قبل 1000 سنة، وعاشوراء الحالية وعاشوراء التي ستأتي، فهو شنو؟ حقيقة في الأعام. هذا الرأي الثاني. الرأي الثالث يقول اسم الزمان خارج عن محل النزاع والكلام في المشتق كما يدعي صاحب الفصول، ولكن لماذا يخرج؟ لأنه لا خلاف في كونه حقيقة في الأخف. شنو الفرق بين الرأي الثاني والثالث؟ هذاك يقول لا خلاف في كونه للأعم، هذا يقول لا خلاف في كونه حقيقة في الأخف. لماذا؟ يقول لأن الزمان ذات متدرجة ومتفرمة، فإذا نظرنا إلى خصوص الفرد الحالي الموجود فهو متلبس بالوقت، ولذلك نطلق عليه إطلاقا حقيقيا. ففي لحظة قتل الإنسان في نفس تلك اللحظة
هذه اللحظة تسمى مقتل، ويطلق عليها المقتل إطلاق حقيقي. مثلا يوم 13 رجب ولادة الأمير سلام الله عليه، فتلك اللحظة نطلق عليها يوم الولادة إطلاقا، نطلق عليها مولد إطلاقا حقيقيا. يوم 27 رجب نطلق عليه مبعث إطلاقا حقيقيا. أما غير هذه اللحظة بخصوصها فلا يطلق عليها المولد والمبعث إطلاقا حقيقيا. لماذا؟ لأنه بذهاب يوم 13 رجب جاءنا يوم 14 رجب، يعني الذات التي كانت متلبسة بالمولد وهو يوم 13 من شهر رجب، هذه الذات بقيت إلى يوم 14 أم انعدمت؟ انعدمت. ونحن اشترطنا في المشتق ماذا؟ أن تبقى الذات، هذه الذات انعدمت. فكيف يطلق المولد في يوم 13 رجب من السنة اللي وراها، أو يوم 13 رجب من وراء 1000 سنة في زماننا الآن؟ نطلق على يوم 13 رجب شنو؟ مولد. لكن هذا استعمال مجازي لا حقيقي، هذا استعمال مجازي، لأن الذات التي تلبست بالمولد تصرمت وانتهت، وهو يوم 13 رجب من سنة كذا وكذا، يوم مضى وانتهى. فالإطلاق حينئذ لا يكون إطلاقا حقيقيا، بل يكون إطلاقا مجازيا. والنتيجة اسم الزمان يكون حقيقيا بمن؟ بخصوص من تلبس بالواو بالفعل. أما من زال عنه التلبس فبزوال التلبس تزول الذات، ولا معنى للخلاف في كونه إطلاق حقيقي أو إطلاق مجازي، لأن الذات انعدمت وانتهت. فقطعا راح يكون إطلاق مجازي. هذا شنو سبب المجازية؟ ما هي علاقة المجازية؟ قالوا إما المجاورة لأن قطع الزمان متجاورة، وإما لعلقة أخرى ما يهم. قال ثانيا قد عرفت أنه لا وجه لتخصيص النزاع. طبعا وين عرفت؟ قد عرفت في الرد على صاحب الفصول أنه لا وجه لتخصيص النزاع ببعض المشتقات الجارية على الذوات. لماذا؟ كما بينا في الدرس السابق وسيأتي بيانه إن شاء الله في الدرس القادم. إلا أنه هذا ضمير شيء، إلا أنه ربما يشكل بعدم إمكان جريان من النزاع. جريان وين؟ في اسم الزمان، في اسم الزمان. بل لابد أن نقول هو شنو؟ حقيقة في الأخص، ولا يعقل أن يكون حقيقة شنو؟ في الأعام. طبعا بخلاف صاحب الفصول الذي قال هو حقيقة في الأعام. لا، هذا قول ثالث. إذن هذا مو نفس قول صاحب الفصول. لذلك أنت لا تستغرب من المصنف ليش ما ذكر هذا الكلام وهي كلام صاحب الفصول. هذا الكلام بعكس كلام صاحب الفصول. صاحب الفصول يقول حقيقة في الأعام، هذا شبه حقيقة في المتلبس يعني في الأخص. لماذا؟ لأن الذات فيه في من؟ في اسم الزمان، وهي الزمان بنفسه. هاي الذات، هاي الذات تنقضي وتتفرم، وهذا يعني بزوال الوصف الذات باقي أم زائل؟ الذات قد انعدمت، وإذا انعدمت لا معنى للبحث أنها حقيقة توصيفها حقيقي أم مجازي. لا بد أن يكون مجازيا لأن الذات منعدمة. فكيف يمكن أن يقع النزاع في أن الوصف الجاري عليه يعني على اسم الزمان حقيقة
في خصوص المتلبس بالمبدأ في الحال أو فيما يعم المتلبس به بعد المضي. هذا النزاع يمكن أن يقع أو لا يمكن؟ لا يمكن أن يقع. لماذا لا يمكن أن يقع؟ لأن الذات أصلا قد عدمت وتصرمت وذهبت، فتختل الضابط الثانية والخصوصية الثانية للمشترك. اللي شنو الخصوصية الثانية؟ الوصف الذي إذا انعدم لا تنعدم الذات، بينما هنا شنو؟ تنعدم الذات، فيكون خارجا عن محل كلامنا، بل لا بد أن يكون شنو؟ مجازيا. ويمكن حل الإشكال. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. ما وصلنا الحمد لله. لا موجودين و3 دقائق.